ده بيكون عجوز ولابس بس جسم شاب ولابس كمان وش شاب، وبيرجع كل يوم بالليل متاخر وبينام جنب مراته، وتاني يوم مراته وهي في الحمام ويدخل بسرعه يلبس الوش والجسم وبيمشي قبل ما تيجي، وبيعمل كده عشان يخرج مع البنات وكانه شاب ومقطع الدنيا. ولما بيروح لمراته بتفضل تتكلم وتهزر معاه، بس زي ما بيكون بيعملها باسلوب وحش، وبيقولهاش اللي يشوفك نفسه تتصد، وبتزعل من كلامه وبتكون مش عارفه تعمل معاه ايه او ايه اللي غيره معاها كده. وكل يوم كان بيلبس الجلد والوش عشان يروح يقابل البنات. وفي يوم راح لمراته واداها عقد وبدا يمضي على الورق ده عشان نسدد الديون بتاع البيت، ومراته بتديله الامان وبتمضي على الورق من غير اصلا ما تبص على الورق وما تعرفش ان ده عقد بيع البيت. وبعد ما البيت بقى بتاعه بترضى من البيت وبالله العقد ده بتاع بيع البيت ليا، وبيقفل الباب وبتفضل تعيط ومش مصدقه ان جوزها عمل فيها كده. فبتلف من ورا البيت وبتشوف انه بيلبس جسم شاب، وبتطلع تليفونه وبتصوره بسرعه عشان تعرف ترجع بيتها، وبتفضل تصوره لحد ما يتحول لشاب. وبعد ما بيخرج بتشوف انه بيقابل بنت وبتصورهم تاني هما مع بعض، وبيجي لها بقى فكره اللي هترجع بيها بيتها. وبعد ما بيروح على المطعم حبيبته بتديله عقد وبتقول له امضي على الشيك ده عشان محتاج 1000 دولار، وبيكون عبيط برضه وبيقع في نفس الفخ اللي عامله في مراته وبيمضي على الورق. وبتدخل مراته وبتاخد العقد وبتقول له انا كده رجعت البيت بتاعي، وبتقول له لو فكرت تقرب مني انا كنت مصوراك وانت بتلبس جسم الشاب وهوري الفيديو للبوليس وحابسك. وبيطلع ان هي ورت الفيديو لحبيبته وهددتها ان انا لو ما ساعدتهاش هتوري الفيديو للبوليس وهقول انكم انتوا الاثنين اللي سرقتوا البيت، فعشان كده البنت خافت وساعدتها. هو هتدي الامان لاي حد في الدنيا.